أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وزبربا الزبر ميم وأم ميم زبر الإمام وأما وزبربا الزبر ميم وأم ميم زبر الإمام وأما بازر بي ننزير أني بني ميم زبر مام بني ما تاجر تي بني ماتي بادر بي ننزير أني بني ميم زبر ما بني ما تاجر تي بني ماتي رازبر بارب بادر بي ربي كازبر كام ربي کا رازبر بارب بادر بي ربي كازبر كام ربي کا فازبر فام حزبر دال حد فحد دال زیر سادس فحدث فازبر فام حزبر دال حد فحد دال زیر سادس فحدث وأما بنعمة ربك فحدث. آج پر رکیں گے تو بھی یہی پڑھیں گے وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ.